بتعرف سيرجيو سيرجيو انا بدفع عنك. ليك انا بدفع عنك سيرجيو، انا بدفع عنك سيرجيو. خطة النقل المستقبلية شو هي الخطة؟ توشوش بالاتوبيسات. لا بنقولوا هيك بتصير الاتوبيس وشوشة. ليش لا؟ انا مش ضد ما تصير بالسياسة هيك بالاتوبيس. يا استاذ محمد، هو لانه ما هي الرحلة مش حالك انت ومعالي الوزير العريضة. شو يعني؟ بده رحلة الجولة الثانية انت وجبران ان شاء الله. انا جبران بشو؟ بالشخطورة، بالشخطورة. بواخر الكهرباء، بواخر الكهرباء. على الباخرة، على الباخرة. الرحلة مش حالك. لا لا، بواخر الكهرباء. انا ابن عين مريسي، تربية بحر، مبدوخ بالشخطورة. ايه بقى يعني احتياطا، احتياطا للمعلومات مبدوخ. انا صرت قراب من وزارة الطاقة. يلا اذا تنفل له، اذا بيطلع بنوقف ونطلعه، لازم نطلعه معنا، ما في مانع. ما شايفين حدا، شايف حدا قاري، حدا معبرنا. وين صرنا هلا؟ اي منطقة؟ جميزة. ما في حدا هون بعد على الطريق. وين العالم؟ بعرف اللي بعرفه هلا. بدنا عالم. شو هالحظ اللي علينا، ما حدا عم يمشي على الطريق.